السلام عليكم حبوباتي، نتمنى تكونوا لاباس وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم البنات جبت لكم فيديو مغاير شويه، نغيروا ماشي غير الطبخ. خرجت هذا النهار وقلت علاش ما نخرجكمش معايا شويه تشوفوا. هنا جيت لايكيا البنات، راها معروفه بزاف. غادي نفرجكم شويه على الكويزين اللي راها حاطتهم البنات. ايكيا مانيفيك، فيها صوالح زوينين شابين، سيرتو عندهم عندهم الكويزين تاعهم ظريفين وملاح، والسومه حتى هي السومه معقوله. فوالا البنات، غادي نخليكم معايا في هذا الفيديو وان شاء الله ينال اعجابكم طبعا هذا الفيديو، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. بقاو معايا حتى يسالي هذا الفيديو ان شاء الله.